مطر بداية مطر. لا إله إلا الله. والله منطقة خطيرة جينا احنا رايحين لها. سبحان الله. كفر القزاز لا تحتاج زوج بس. لا إله إلا الله. ذكرتني بالسحابة ذي اللي قلت لك عليها. روح عارش الحين، برا عارش أصلا. برد مجمع تلقاه بالاسود، سيل برد. شايف السحابة دي؟ اقسم بالله مرة مو طبيعية. انا هو منقص كل التراب اللي قدام. عمرك صدق زي كذا؟ والله من ها؟ سحابة عنيفة صراحة. جاك